تعالي شوفي رح يعجبك. البيت صغير شوي بس كتير صحي. حتى إنه قريب من كل شي. شوفي كتير هدوء وأمان بنفس الوقت. هلأ صح هو قديم شوي وبده تظبيط، بس بالمقابل سعره منيح. بدك تعيشي لحالك؟ مع بنتي. قولي هيك من الأول، فكرتك لوحدك. أنا بالشقة اللي مقابلك، فيك تحاكيني بأي وقت، ما في مشكلة. شو ما قلتي لي؟ عجبك؟ البيت بيناسبني. شو رأيك؟ مبدئياً ماشي حاله. صار فيك تطالبي ببنتك وما تخافي من شي. شايفة شلون؟ لقيتي بيت منيح وشغل ممتاز كمان. شو بدك أحلى من هيك؟ أنا لازم روح بقى. لسه بكير، نتغدى وبعدين بتروحي. ما فيني، بكرة عندي سفرة وفي ألف قصة لازم أعملها قبل. المهم أنت خليكي قوية وما تخافي من شي. إيمت جلسة الطلاق؟ ما بعرف، أكيد ما رح يطلقونا من دوني. لا يا غلطانة. رفيقتي كانت عم تتطلق، كان تبليغ المحكمة وكل وراءها تنبعت لمحل إقامتها السابق ببيت طليقة، بس هو كان يخفيهم كرمال ما تعرف توقيت الجلسة. صار الطلاق بدونها. ما خطر لي إنه ممكن يصير هيك شي. 30 الشهر. شكراً تفضلي. شكراً لا كثير. تنسي تراجعينا. كان في جلسة؟ ما خبروني. ايه عملنا جلسة واحدة بس انت ما اجيتي عليها. أنا حتى ما إلي خبر إنه جوزي رفع الدعوة، ما وصلني شي بهالخصوص. بعتناها على مكان إقامتك السابق. إيه، بس أنا ما عدت عايشة هنيك. شو يعني بدك يانا ندور عليكي؟ ما انك عايشة هنيك، بس ما خطر لك ابدا انه زوجك رفع دعوى طلاق عليكي؟ هاد اسمه اهمال يا خانم. يكون بعلمك جلسة تانية إذا ما أجيتي وحضرتي رح يطلقوكي غيابياً. أكيد بدي إجي، بس إمتى الجلسة الثانية؟ سألي السكرتيرة بتخبرك، بس لا تكوني بالصورة اللي ما بيحضر الجلسات بيكون عم بيقلل من احترام القاضي. عن جد ما كنت بعرف. إذا بضيع بنتي كرمال هالموضوع أنا صدقيني خايفة أفكر بالقصة حتى. رح أعطيكي نصيحة. شكراً لك. صحة وهنا. صحتين وهنا يا بك. سيد ستاس تفضل، هي لك. شو هي؟ من المحكمة؟ هذا استدعاء. قربوا جلسة الحكم لبكرة. كان لازم يكون الطلاق بعد أسبوع، بس هيك أحسن وبخلص بسرعة. ليش غيروه يا ترى؟ ما كتير فرق. برأيي في شي غريب. لا تقلق، كله حكي فاضي. كله حكي فاضي عندك. الشركة كمان شوي كانت رح تفلس، العيلة تدمرت وبتقلي حكي فاضي؟ بابا روق، مو مستاهل تعصب هيك. مو مستاهلة؟ حبيبتي قومي خلينا نروح نلعب بغرفتك. ماشي. يا عمري. ما في شي بحياتك بتتعامل معه بجدية. بس أنا بتعامل بجدية مع كل أموري. ما تقلق، كل شي تحت السيطرة. ما في لزوم تضايق حالك. ماشي، أنا رايح. ليش طايرين هيك؟ متأخرين على شي؟ روقي يا أريانا، بدنا نروح نحتفل سوا. عم نحتفل كل يوم تقريباً، بشو ما بعرف. أنا لساتني عشيقتك، ما عندي شي احتفل فيه. يعني إمتى ناوي تحكي لأبوك عني؟ روقي شوي. آه. بس شوية وقت ورح صير حر من يلينا ومن الديون ومن سيطرة أبي كمان. كيف ناوي تخلص من سيطرة أبوك يا ترى؟ أنا بعرف كيف. طيب ناوي تحكي له عني قبل ما تخلص ولا بعد؟ بكفي أريانا، حاجة تنقي. آخدك لنحتفل ونغير جو.
أنت ما بتحتفل على الهدا، رح تسكر مثل العادة وعندك محكمة بكرة. المحكمة تنظر لقضية الطلاق الجارية بين السيدة يلينا باكروفسكيا وزوجها السيد ستاس، وذلك عن طريق بيان المطالبة بسكن ابنتهم إليزا يودينا، والجلسة قائمة للاستماع لكلا الطرفين. حضرة القاضية بعتذر عن التأخير. مين حضرتك؟ مدعى عليه؟ تأخرت 10 دقايق. ليش مدعى علي؟ لأنه بهي القضية حضرتك بتكون المدعى عليه. وصلتك الدعوة؟ ايه. تفضل ارتاح إذا بتريد. تفضل ارتاح. المحكمة رح تقرر وين رح تعيش بنتكم لوقت ما تخلص أمور الطلاق بيناتكم. شو ممكن تقرر يعني؟ السيدة يلينا والسيد ستاز، المحكمة بتعرض عليكم تحلوا هذا الموضوع بالتفاهم. كنت بتمنى حل هالموضوع بالتفاهم. أنا ما بدي أحرم البنت من أبوها، بس بخاف إنه مستحيل تزبط. لا تتمسكني وتعملي لي حالك ملاك هلا. اهدى شوي سيد ستاس. لو سمحتي، بدون بيت ولا شغل ولا مصاري كيف بدها تاخذ البنت؟ زوجتك قدمت للمحكمة أوراق مهمة، بيان كامل بالدخل تبعها، بالإضافة لنسخة عن عقد إيجار بيتها، وكمان شهادة توصية من صاحب العمل. بس حضرتك عندك أوراق بتثبت مكان سكنك بالإضافة لشغلك ودخلك؟ أنا ستاس ميخائيل يودينا. بتعرفي مين بيكون أبي؟ الحمار بيعرف إنه هالبنت لازم تكون معي. بس بما أني قاضية هون، قاضية ماني حمارة بالمحكمة المدنية، واضح كتير بالنسبة إلي إنه الأحسن للطفلة إنها تكون مع أمها من إنه تكون مع أب مانو متوازن. المحكمة أصدرت القرار لصالح المدعي. إجيت مشان آخذ بنتي. ممكن تورجيني بطاقة تعريفك؟ تعالي، لوين رايحة؟ ليزا، ليزا حبيبة قلبي تعالي. يا روحي انتي. ماما حبيبتي وين كنتي؟ ضبي لي أغراضها لو سمحتي، بدي أخذها. ماما أنا كتير اشتقت لك. وأنا كمان، لو تعرفي شو اشتقت لك واشتقت لضمك. مساء الخير سيد ميخائيل. مساء النور صوفيا. أنا رايحة هلأ. ايه ماشي، فيك تروحي. بدك يعني أجي بكرة ولا لا؟ كيف يعني؟ طبعا بتيجي مشان ليزا. بس ليزا اليوم أخذتها أمها. السيد ستاس ما خبرك بهذا الشيء؟ شو قلتي؟ الله معك. بالإذن. ألو ستاس، شو هذا يلي عم اسمعه؟ ليزا وينها؟ انت مو قلت انه كل شيء تحت السيطرة؟ بابا، ما عم بسمعك. أنا بنفق هلأ، بوصل وبحاكيك. إيه؟ بس أنا ما بيهمني هالحكي حتى لو القضية ماشي حسب القانون. أنا بدي تلاقي لي مخرج بهذا القانون يلي عم تحكي عنه، لأقدر رجع حفيدتي لعندي بأسرع وقت. ما رح اسمح لها تاخدها. ما بيهمني كيف، حل لي هالموضوع.
نعم. بدي رأيك بخصوص الجيولوجيا تبع المنشأة الجديدة. إذا مو فاضي فينا نأجل الموضوع. كوستيا، ما فيك تحل الأمور من راسك ولا ناوي تقضي حياتك عم تركض لعندي لحل لك أمورك؟ ليش معصب؟ شوفي، هاي الحقيرة أخذت ليزا. قصدك يا لينا؟ مين غير هاي الواطي؟ مين غير مين بيقدر ياخد حفيدتي مني؟ خلص اهدى شوي، لا تعصب وتضايق حالك. شو رأيك نلتقي؟ نقعد بنشرب كاس وبتروق أعصابك شوي. ما بيصير تضل لحالك. راح يجن جنوني. معناتها بنلتقي بالبار. أنا كتير بحاجة لهيك شي. ساعة وبكون هنيك. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. شو حلوة، ما علي أنا أجربها؟ أكيد حبيبتي، هذا دبدوبك شغلي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما وأنا كمان بحبك كتير كتير. يا حبيبة قلبي، مستحيل بعد عنك مرة تانية لو شو ما كان التمن. ما أحلى هالضمة. يا روحي يلا صار وقت النوم. رح تحكي لي حكاية مثل ما كنتي تعملي؟ تكرم عيونها حبيبتي. يلا تسطحي. صباح الخير. صباح النور. اعذريني اجيت بدون موعد. ممكن نحكي شوي؟ مو مشكلة، تفضل بس سكر الباب وراك على مهلك. ليزا نايمة. ماشي. ليكي أنا بفهمك كتير منيح. هي بنتك بالأخير، بس ميخائيل كتير تعبان، ما في يعيش بدون حفيدته. ما بيهمني. لما زتوني بالشارع بلا بنتي ما فكروا بحالتي. أكيد هي بنتك وهذا حقك، بس حسب ما بعرف ليزا عندها جد واحد. عندها أم وحدة كمان. بترجاكي تهدي ماشي؟ هلأ لا تقولي ولا كلمة، بس فكري بالموضوع. مو مطلوب منك إنك تتخلي عنها أبداً. هو بده يشوفها من وقت للتاني بس. طيب بشوف، رح فكر بالموضوع. بعتذر على الإزعاج. سلام. لساتك هيك كل نهار؟ مو كله. رحت على السوبر ماركت. شو؟ رحت على السوبر ماركت. أساساً أنت ليش بالبيت؟ أبوك قالب الدنيا عليك، بدل ما تهدي رح تخليه جن. بكفي أريانا، ماني ناقصك. ستاس، حاجة تخبص. اصحى على حالك وركض لعند أبوك. بكرة بروح. لا اليوم بدك تروح وهلأ كمان. ما فيني سوق وأنا هيك. اطلع بتاكسي. لازم تكون جنب أبوك هالفترة، مو تخبي راسك مثل النعامة.
يلا استعجل شوي. جهز حالك. لك وين اختفى هاد؟ ليكو. شوفي، هذا المفتاح رح يأمن حياتنا، ما لازم يضيع أبدا. هذا مستقبلنا. قلت لي مستقبلنا ستاس؟ مستقبلنا عم تدمره طليقتك. بتعرف ليش؟ لأنك ضيعت بنتك اللي أبوك عطاها نص أسهم الشركة. ومين المسؤول عن بنتك لتكبر وتصير راشدة؟ انقبرت عطيت طليقتك أهم ورقة بحياتك. مثل ما أعطيتها إياها باخدها منها. افتحي الباب. استاذ لو نادي سمحت لليزا. روح، مانك وعيان شو عم تساوي؟ بدي روح من اخذ هون. بنتي من هون. روح بكره بنحكي. بدي اخذ بنتي مو بكيفك. ما فيك تاخذها، هي بوصايتي. بدي اخذها وغصب عنك. أنا رح أدق للشرطة. بعيد عنها لورا، بعيد. راح اخذها. ما راح اسمح لك تبعديها عني، عم تفهمي؟ راح اخرب الدنيا فوق راسك. راح ارجع اخذ بنتي، راح اخذها منك، راح اخذها. بعد عني انت الثاني. يلا فوت لجوا، فوت. مالك شايفتي عم تهجم عليها بده يخطف بنتها؟ بتشوفي شو راح اعمل فيكي. فينا نستخدم معها حيالله اسلوب؟ مثل شو مثلا؟ ممكن نخليها تسكر؟ ما بتشرب بنوب. مو مشكلة، فينا نشربها غصباً عنها أو منحط لها مخدر. بياخدوها على المستشفى وبيحطوا لها سيروم، وهيك بنحصل على ورقة عن وضعها الصحي ومنقدمها للمحكمة فوراً. لا، خلينا نتركه، هذا آخر حل. المفروض يكون في أسلوب قانوني لتبقى الطفلة مع أبوها. مالي متأكد إنه هذا الحل موجود. بالحقيقة المحكمة بتخلي الأطفال مع الأب لأسباب كتير استثنائية. لا تشرح لي ليش ما بيصير، بيهمني تلاقي لي طريقة أو ثغرة بالقانون. ما عم بدفع لك مصاري كرمال تسمعني هالعلاك. إذا ما بتقدر مشكور، الله معك. هعمل كل شي بقدر عليه. حلو كتير، صارت غير شكل هلا. ليزا، ماما حبيبتي، ما شفتي لي شالي؟ لا، أنا حاسة إنه معك، أخدتيه لتلعبي ونسيتي. ماما أنا قلت لك لا يعني لا. أوه شو؟ زارة، من وين بتجيبي هالحكي؟ ماما معلش تجي؟ آسفة كتير على الإزعاج، بس بدي خدمة. تقدري تقعدي مع ليزا؟ لازم أطلع، عندي شي ضروري، بس للأسف ما في حدا يقعد معها. بقعد معها يا روحي، بس أنتي لوين رايحة بهالليل؟ أنا عندي يا لينا ما بطول. بصراحة بدي روح شوف طليقي. هاد نفسه اللي إجا تهجم عليكي؟ هلأ بعت لي مسج، ما بعرف، يمكن شربان كتير، طلب إني روح شوفه بسرعة، وقال هو بده يقتل حاله. برأيك عم يكذب؟ ما لا بنتي، روحي لعنده. الرجال بس يسكر بيصير مثل المجنون. إذا صار معه شي لا سمح الله ما رح تسامحي حالك. إيه معك حق. طيب أنا ما رح طول. طيب تفضلي. ستاس أنت هون؟ ستاس عم تسمعني شي؟ ستاس
شو عم بيصير؟ ما عم بفهم شي، وينه؟ شو هالحظ؟ آخ، يا ربي أنا ليش غبية هيك؟ شو اللي جابني على هالمكان؟ شو كيف إن شاء الله ما عذبتك؟ لا نامت فورا. طمنيني، انت شفتي زوجك؟ لا، وبتعرفي شو؟ ما عاد بدي اسمع باسمه. بس ما يكون ضايقك بشي؟ لا ما تقلقي، ما صار شي. طيب أنا رايحة. شكراً إلك، عذبتك معي. شكراً، الله معك. على ما يبدو هي ما حادثة انتحار. ما في رسالة انتحار. طيب في شهود؟ كمان ما في. البناية قيد الإنشاء وما فيها حدا أبداً، فما حدا شافه غير هيك عتمة. ما لاقوا شي معه غير شهادة السواقة. والحارس لقى الجثة من ساعة تقريباً. لقيتوا معلومات تانية تفيدنا؟ ايه لقينا. بالصدفة الحارس شاف آثار دم بأحد الطوابق. هلا عم تفضي الموضوع. معناها جريمة قتل. مين على الباب؟ افتحي الباب، نحن الشرطة. حضرتك بتكوني يا لينا؟ ايه أنا الرقيب فاديم سميرنوف، معي أمر بتوقيفك بتهمة القتل. أنت شو عم تحكي؟ أنت متهمة بقتل زوجك السابق استاس. طلعي منيح. بتعرفي شو هاد؟ ايه طبعاً بعرف، هذا شالي. أنا كنت مفكرته ضايع. وين ضاع يا ترى؟ عفواً مدام، عندك الحق ما تجاوبي على أسئلة المحقق. وليش ما جاوبه؟ ما عندي شي لخبيه. أنا كنت مفكرة إنه بنتي ليزا أخدته لتلعب فيه وضاع منها. أها، ويمكن جوزك مسكه لما كنتوا عم تتخانقوا. ما تخانقت معه ولا شي، أنا حتى ما شفته من يومين. لشو ما عم تصدقني؟ طيب فيك تفهميني هذا الشال كيف ضاع ووصل لإيد زوجك؟ ما عندي فكرة بنوب. قلت لك ما بدي ألعب معك. أهلين يا بيك. جدو أنا ما بدي ألعب معه. طيب مع جده ما بدك تلعبي؟ بدي ماما، وينها؟ تعالي لعندي حبيبتي. خدني لعند ماما، بدي روح لعندها. ما بقدر. من بعد اليوم ما في ماما. طيب بابا؟ حتى بابا ما في. للأسف أبوكي اضطر يروح للأبد. بابا عايش بالسما هلا. ماما بالسما معه كمان؟ ميخائيل، ما تقلي إنه الحياة تستمر بعد موت استاس. هذا ابني الوحيد يلي طلعت فيه من هالدنيا. ما فيني انساه بهالبساطة.
حاسس فيك. استلم الشغل بهالفترة. الشركة ما لازم توقف شغلها أبداً. أوكي، أنت ما تاكل هم. هي الحقيرة دمرتنا. فوتي وخلي وشك على الحيط. يلا تفضلي. صدقني ما قتلت حدا. خلصيني. قلت لك ما قتلت حدا. طلعوني من هون. أنا ما قتلت حدا، طلعوني من هون. يا ربي ساعدني. شو أعمل؟ رح أجن. شو عم تعملي هون؟ رفيقتك اللي قتلت ابني. يا لينا من زمان ما عادت رفيقتي. ستاس بالنسبة لإلي كان صديق مقرب كتير. بس ما كان صديقي. يمكن ما كنت بعرف ابني منيح. قضيت كل حياتي عم سيطر عليه. كنت اضغط عليه دائما. بس انه نحكي مثل ما الاب وابنه بيعملوا بالعادة ما لحقنا ابدا. كيف كان عايش؟ شو طموحه؟ بشو كان يفكر؟ كيف كان ينظر لي كأب؟ للأسف ما بعرف. حتى ما كنت بعرف شو بيحب وشو بيكره. كان يحب الحفلات. الكل كان بيعرف. بس أنا ما كنت بعرف. ليش أخذت هالدواء؟ لقلبك؟ للأسف قلبي ما عاد مثل قبل. معناتها خليني وصلك. ما فيني أتركك بهالحالة. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. أهلين يا بيك. بتحبك وبتموت فيكي. مساء الخير. مساء النور. ليزا، ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك. ليش ما كبيتوا هالقرف؟ شو ما في بالبيت غير هي اللعبة النحس؟ ماما بتحبك وبتموت فيكي. أنا آسف، ما كان قصدي حبيبتي.
خلص يا روحي، لا بقى تبكي. اهدي يا حبيبتي، لا تزعلي. خلص، شو رأيك نطلع على غرفتك ونلعب شوي؟ يلا تعالي نلعب شوي وبحكي لك حكاية. ايه ما بدي شي. ليزا حبيبتي، كيفك؟ تتذكريني مو هيك؟ أنا خالته أريانا. هاد دبدوبك؟ ماما جابت لي هالدبدوب هدية. ايه حبيبتي بعرف، ودبدوبك بجنن. تعي لعندي، يلا تعي. خلص يا روحي، خلص حاج تبكي. رح نروح أنا وإنتي على غرفتك ونقرأ قصة حلوة. شو كانت تقرأ لك الماما؟ عن الأميرات. عن جد؟ أميرات مثلك؟ شو رأيك بقصة ليلى والذئب؟ ليزا نامت. أنا لازم روح، تأخر الوقت وعندي شغل. ماشي، ما في مشكلة. أريانا، فيك تضلي عنا لفترة قصيرة منشان تساعديني بليزا. هي بتحبك وبترتاح معك. برأيي لازم تسافر أنت وياها، على الأقل هي الفترة. أنت بحاجة تغيير جو. ما بقدر، قبل ما ينتهي التحقيق بقصة الانهيار ما في أطلع لمكان. ممنوع من السفر. بترجاكي أريانا، عيشي عنا هالفترة. ليزا بتوثق فيكي. طيب ماشي، رح أبقى معها.